يا اهلا وسهلا بيكم. النهارده هنعمل فطاير سخنه خطيره يا جماعه، طعمها حلو قوي قوي قوي. دفي الشقه بقى، كل الجو ما يبرد كده قومي هاتي كيلو دقيق واعمليه زي ما انا كنت شايفه كده. بصوا بصوا الفطاير بتخر عسل كده، سامعين؟ بتخر عسل زي ما انتوا شايفينها كده، طعمها حكايه وطعمها في حته تانية خالص. وهتدفي الشقه بقى، يا اما في الفطار تفطري بيها يا اما في العشاء. تحفه وطعمها حلو جدا. نبدأ كده ونقول بسم الله ونصلي على الرسول عليه أفضل الصلاة والسلام. يا ريت بقى ما تنسونيش في لايك وشير للفيديو وسبسكرايب لقناتي على اليوتيوب للي أول مرة يشوف قناتي. بصوا الفطيرة هشة وجميلة وطعمها حلو قوي، وريحة السمنة البلدي طالعة منها كده. وهقول لكم بقى تضيفوا عليها ايه كده، على اي مخبوزات او معجنات هتخلي العجين بتاعك ريحته جايبه اخر الدنيا، وبتكاليف بسيطه والله العظيم. بصوا الحشوة دي خطيرة، هقولك عليها. الحشوة دي ولادي بيعشقوها والولاد كلهم عامة يعني. بصوا كده، اعملي بقى كوباية شاي بلبن كده، وكده شلتي عن قلبك هم فطار او عشاء. نبدأ كده. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. عندي كيلو من الدقيق، اي نوع من الدقيق. تمام، حطيناه فضيناه كده في طبق واسع. وتعالوا اللبن ده ايه بقى؟ مش لبن حليب، اللبن ده اللبن بتاع الزبده. لما بتيجي تعملي الزبده وتضربي الزبده عشان تطلعها قوالب بيطلع منها اللبن ده. انا بقى بعجن بيه، ما برميهوش ولا بحطه في المش ولا الكلام ده، بحطه في ازايز كده واحطه عندي في الفريزر. اعجن بيه كل المخبوزات بتاعتي. مش عايزه اقول لكم بيخلي القرص دي في حته تانية خالص، وطعمه مميز مش هتلاقيه في اي مكان تاني. حطينا ايه بقى على كيلو الدقيق؟ حطيت معلقتين الا ربع من الخميره الفوريه، خميره فوريه. وحطيت حوالي 5 معالق من السكر، وحطيت نص معلقه من البيكنج باودر، وعشان انا هعملها فطاير كلها مسكره فحطيت ربع معلقه من الفانيليا. تمام كده. لو هتعمليها نصها مثلا حادق ونصها مسكر حطي السكر، ولكن ما تحطيش فانيليا. انما انا هعملها مسكره كلها بحشوه حلوه جدا. بصوا بقى، حطيت كمان نص معلقة من الملح، يبقى كده تمام. 5 معالق سكر، ومعلقتين الا ربع من الخميرة الفورية، وعليهم نص معلقة من الملح، ونص معلقة او ربع معلقة من الفانيليا. اركنوا بقى كل ده على جنب. او تعالي كده هنحط فيه ايه. انا سخنت، طلعت اللبن الضرب اللي انا قلت لكم عليه بتاع الزبدة وسخنته. لو قلت لكم السمنة طالعة منه كده، اللبن ده بتبقى السمنة البلدي طالعة منه كده، طعمها حلو قوي قوي. حطيت حوالي نص كوباية، ربع كوباية من المج العادي زيت. ربع كوباية من المج العادي بتاع المطبخ كده، بتاع المطبقية ده زيت. خلاص. ونعجن بقى باللبن. عندك لبن تاني تكملي بيه العجن ماشي، ما عندكيش زوادي مية مش هيفرق، فتبقى جميلة وطعمها حلو خالص. ولكن انا بقى هكمل عجن باللبن. انا سخنت تاني لبن اهوت، وهكمل لحد ما تاخد مني. بتاخد حوالي الكيلو بياخد حوالي 3 كوبايات او 4 من اللبن اللي هو اللي انا بقول لكم عليه ده. خلاص. وهنعجن بقى العجين ده كويس قوي قوي قوي. هتمسحي الرخامه بتاعتك كده واخدمي العجينه حلو قوي، عجنيها عجن كويس كده حوالي 5 دقايق او 7 دقايق. طبعا انا سرعت الفيديو علشان ما ياخدش من وقت الفيديو من وقتكم كتير. فانا اخدتها بقى. بصوا هزود ريحه لبن كمان اهوت. اللبن بس لازم كل حاجه تحطيها على العجينه، ميه او لبن اللي هتحطيه عليها يكون مي دافي. دفيه على الرخامه. طبعا الجو بارد تلج، فلازم كل اللي هتعجني بيه دفيه او سخنيه كده، يكون ايديكي تحطيها فيه كده تبقى ايه دافيه. تمام. خلاص كده هنعجن بقى عجين كويس. انا عجنتها وبقت حلوه قوي قوي، بقت زي الملبن في ايدي كده العجينه. خلاص ادهني وشها من الزيت اهي. بصوا كده بقت ما شاء الله زي الفل. ادهني بقى وشها زيت وغطيها وحطيها في مكان دافي، يا اما قريب من البوتاجاز تخمر. خلاص كده انا ما شاء الله هركنها بقى على جنب كده. وانا كنت رايحه مشوار، رجعت ما شاء الله لقيتها بقت بالشكل ده. عايزه بس التقطيع اهي. ههبط بقى منها الخمر بتاعها كده. وعندي الصاج بتاعي دهنته زيت او سمنه، وادهنيه كويس قوي. ما تسمعيش كلام اي حد من اللي بيقولك. بصوا الخلطه دي الاول هقول لكم عليها هي ايه. الخلطه دي هتحطي ربع كوبايه من السكر، وعليها بقى مكسرات مجروشه انا ضرباها في الكبه. حاطه سوداني على كاجو على فستق على ايه على جوز الهند، ضرباهم في الكبه كده ضربه كويسه قوي. وحطاهم، حاطه عليهم معلقتين من الزبده
وحوالي ربع كوبايه من العسل الجلوكوز او الشربات بتاع الكنافه او الحلويات. عندي البطرمان في التلاجة طلعت منه خدت شويه. هتحطي بقى لحد ما يبقى الخلطه دي زي ما انت شايفاها كده. الخلطه دي بتبقى تحفه في قلب الفطيره او القرصه اللي انت بتاكلها دي، ولادك هياكلوها كده ويعشقوها. خلاص كده ادهني بقى الصاج سمنه او زيت زي ما قلتلك، وادهنيه كويس قوي عشان هو اللي بيحمر قعر القرصه كده بتاعتك ويخليها تحفه. خلاص هنقطع بقى. ايوه كده اهوت، ما تخليهاش تخينه ولا رفيعه. المفروض نقطعها كويرات كويرات كده الاول وبعدين ناخدها عشان يبقى كلها حجم واحد او مقاس واحد، ولكن انا بعمل في البيت بقى فمش فارقه معايا واحده كبيره وواحده صغيره عادي، على قد ما بقدر بخليهم كلهم زي بعض. ماشي اهوت. ما شاء الله الكيلو هيعمل لي صاجين حلوين قوي قوي. لو سويتيها وبقيت منك يعني كلته وبقيت منك كده عشان ما تنشفش، حطيها في كيس وحطيها في التلاجة. هتطلعي تاني يوم تسخني منها، تحطيهم كده ترصيهم على صينية ولا حاجة وتدخليهم الفرن 5 دقايق او 10 دقايق، هتبصي تلاقيها بقت اطعم واحلى من اول يوم كمان. عندي بقى انا عملت صاج كبير اهوت ما شاء الله. ادي الصاج خلص اهوت، هحطه على جنب يخمر. اغطيه بس بحاجه علشان وش الفطيره ما يقشفش كده. وهاتي الصاج التاني او الصينيه التانيه ادهنيها مع معلقتين زيت او سمنه كويس جدا، وهقطع فيهم الباقي. زي ما قلت لك بقى، لو انت عامله بالجبنه هتعملي صاج جبنه وصاج بالمسكر زي بالسكر والمكسرات زي ما انا عايزه. انا عملت كله بالمسكرات بالمكسرات مسكر كده اهو. بصي تحشي كده ولفي بالراحه. ما شاء الله ما شاء الله. الفطاير دي بتدخل الفرن بتروح خرة العسل بتاعها كده في جنب في الصينيه، بصي كأنك بتاكلي قشطه كده. هنخلص بقى باقي الكميه بالشكل ده. على ما تخلصي ما شاء الله هتبصي تلاقي الصاج التاني خمر وبقى جميل. هولع الفرن بتاعي من تحت واحط الشبكه في اخر رف من تحت واعلي الفرن خالص، ودخلي بقى الفطاير. وفي الاخر خالص لو وشها محمرش بعد ما تستوي من تحت كده، ترفعي الفطيره ما لقيتهاش استوت من فوق اتحمرت من فوق، دخليها على الشوايه 5 دقايق. هتاكلي احلى فطاير في نص ساعه هتعمليهم، مش هياخدوا منك حاجه. بس اهم حاجه تكوني عجناهم من بدري علشان الخمر بتاعهم. ادي الصاج بتاعي اهو، بصوا ما شاء الله بصوا تحفه. بططي شويه كده اهوت عشان الخمر بتاعها ينزل شويه وما تكونش مكتومه، تبقى فطيره حلوه كده. وبعد كده بقى هاتي الشوكة وخرميهم، يا اما السكينة، وروحي عامله لها شقات كده بسيطة من الفطير عشان تخرج منها الهواء. هتبصي تلاقي العسل اللي في قلبها طالع اول ما تدخل الفرن، وشكلها تاكليها سخنة. بس عايزة بس تجهزي كوباية شاي بلبن كده وتاكليها دافية في الوقت البرد التلج اللي احنا فيه. وعلى الفرن بعد كده ما خرمتهم كلهم، الفرن طبعا متولع زي ما قلت لكم، دخليها على الفرن اهو. عندي كده الصاجين اهمت ما شاء الله. هعمل التاني برضو، هسيبه شوية لحد الصاج ده ما قرب ما يجي يطلع كده، هبطط الباقي وادخله وراهم والفرن دافي. زي ما قلت لكم هننزل الصاج الشبكة تحت خالص خالص ونعلي الفرن على الاخر. اعملي بقى الباقي اهو. بصي افردي قوي قوي بالشكل ده علشان ما تكونش الفطيرة عالية قوي وتكون نية من جوه، يبقى قلبها كله مستوي. لو عايزه تدهني بقى وشها بيلمع قوي كده، حطي عليها معلقتين لبن بمعلقه قهوه ولا حاجه وروحي دهنه وشها، هتبصي تلاقي طعمها وشكلها حكايه. مش عايزه وعايزه تدخليهم الفرن كده باقل امكانيات، دخلي زي ما انا ما عملت كده اهو. غرزي بقى الشوكه كلها كده اما بالسكينه زي ما قلت لك علشان يخرج الهواء منها ما تتنفخش زياده عن اللازم. ما شاء الله اللهم بارك. بصوا الصاج الاولاني طلع بسم الله ما شاء الله. تعالي بس كده، طبعا هتلاقيها مولعة سخنة مولعة. بصوا انا مش قادرة امسكها من السخونية. بألف هنا لكل اللي كل منها، عجبتهم قوي قوي. وريحة السمنة وانا ما حطيتش عليها سمنة بلدي، ريحة السمنة طالعة منها تحفة. مجرد ان انتي عجنتيهم، ان انا عجنتهم باللبن الضرب بتاع الزبدة اهو.
بصوا انا هنا كده يعتبر كلت بقى، يعني ايه خلاص كنت جعانه وما شاء الله ما استنيتش يعني. خلاص بصوا كل ما افتح واحده والاقي العسل طالع منها كده خلاص باكلها على طول. شفتوا؟ استودعكم الله واشوفكم فيديو جديد، والسلام عليكم.